الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربنا لك الحمد حتى ترضى. يا ربنا لك الحمد حين الرضا. يا ربنا لك الحمد بعد الرضا. يا ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حتى ترضى. سبحان الحي القيوم. سبحان من أمره بين الكاف والنون. سبحان من سبح بحمده المسبحون. سبحان من بكت من خشيته العيون. سبحان الله الكريم. سبحان الله الرحيم. سبحان الله المنان. سبحان الله الحنان. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تدوم ولا تنقطع. اللهم أوردنا حوضه واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم ارزقنا شفاعته وادخلنا الجنة في زمرته. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وعافنا فيمن عافيت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنوبنا ونتوب إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم هب لنا عملا صالحا متقبلا يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أجبت وإذا دعيت به أعطيت. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من
سخطك والنار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك أن ترضى عنا وأن تغفر لنا وأن ترحمنا وأن تعافينا. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم وقفنا ببابك تائبين نادمين مقرين معترفين. اللهم إن الكريم إذا سئل أجاب وإذا دعي أعطى وأنت أكرم الأكرمين. حاشاك ترد سائلا وقف ببابك ونادى بجنابك. اللهم اقبلنا أجمعين ولا تردنا خائبين. اقض حوائجنا اشف مرضانا ارحم موتانا عاف مبتلانا فرج الكرب عنا وعن المسلمين. اللهم فرج الكرب عن أمة الحبيب المصطفى. اللهم ارحم ضعفاء المسلمين. اللهم ارحم المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم الطف بالمسلمين وفرج كربهم يا رب العالمين. اللهم فرج كرب إخواننا في فلسطين وانصر المرابطين في الأقصى يا قوي يا متين. اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين من اليهود الغاصبين. اللهم فرج كرب إخواننا في العراق وفي سوريا وفي اليمن وفي مصر وليبيا وفي بورما وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انتصر لدماء المسلمين ولأعراض المسلمين ولأيتام وأرامل المسلمين. اللهم كن لهم ناصرا ومعين. اللهم عليك بمن آذى المسلمين فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وذكرنا ودعاءنا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا واجعلنا ممن صامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واستر على بناتنا وارزقهن أزواجا صالحين. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم اجمعنا في الجنة على سرر متقابلين. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم ادخلوا الجنة بسلام آمنين. اللهم آتنا كتابنا
أولادنا يا رب العالمين. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، اللهم فاجب دعاءنا وارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا وأجب دعاءنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اكتب لنا صيام رمضان أعواما مديدة وأزمنة عديدة، واختم شهرنا بالعتق من النيران والفوز بالجنان. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. نسأل الله أن يتقبل منا.